السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد الموديل نيميرو 4 concernant préparation le contrôle numéro 1 premier semestre. إذا بالنسبة للموديل اللي درنا 3 موديل بلا كوريكسيون ديالهم، غتلقاو لي ليان ديالهم في الديسكريبسيون ديال هاد لا سيونس. الوغ بالنسبة لهاد الموديل هذا خديتو من الاقتراحات ديال بعض التلاميذ اللي صيفطوا ليا بار واتساب، يعني بعض التمارين، وهذوك التمارين اللي تعطاهم في دوفوار ميزون ولقاو فيهم اشكال. اذا هذا واحد النموذج من بين هذوك التمارين اللي ترسلوا ليا، وحاولت من طبيعه الحال يعني باش نعزل هذوك التمارين اللي هما فيهم شي حاجه جديده، ولا هذوك التمارين اللي شويه كومبليكي، ولا التمارين اللي فيهم الاسئله اللي كيصيفطوا ليا التلاميذ يعني في لي كومونتير. اذا هادشي كامل خديته بعين الاعتبار. يعني اسمحوا لي مره اخرى كنقول لكم راه ما يمكنش نشوف كل شيء، يعني ما يمكنش نجاوب لكل شيء، ولكن كندير لو ماكسيموم بوسيبل، كندير جهدي. ولكن دائما كما كنقول لكم راكم في البال، يعني راه يعني كنامبريمي هذوك الاسئله اللي كتصيفطوا ليا، وكنعزل كنحاول ما امكن باش يعني نقي نسيليكسيوني لي كيستيون اللي هما اسونسيال واللي ما درناش وممكن يتحطوا عندكم في الكونترول. الور بالنسبه لإكزيرسيس نيميرو 1، اش تيقول l'exercice numéro 1? N est un entier naturel. La première question: étudier la parité des nombres suivants. دونك هنايا هادشي درناه ديجا، درناه مرارا وتكرارا، غير هو كاين هنا واحد الجديد. دونك عندي غران A égale à 4n au carré plus 2n plus 13. هادي درناها متداولة عادية جدا، غتلقاو واش بير ولا امبير. b égale à n au carré plus 3n. انا وريتكم الطريقه ملي كتكون عندنا n au carré وعندنا n، يعني لا بويسونس 2 لا بويسونس 1، وريتكم الطريقه كيفاش كنديرو. وبالنسبه للسي هذه اللي شويه كومبليكي، يعني حيت الاغلبيه ما غيعرفش ليها. c égale à n au carré plus 5، ولكن غنوريكم المفتاح، غنعطيكم المفتاح يعني كيفاش غتلقاو لا ريبونس. هنا في هذا السي هذا عندي دو كا، غنتكلم في الاول الا كان ان بير يعني ان ايكال 2 كا، وغتحسبوا هذيك السي، يعني غتعوضوا ان ب 2 كا وشوفوا في الاخر واش غاتيكم السي، واش ان او كاري بلس 5 بير ولا ان بير. هذه الحاله الاولى. والحاله الثانيه غتقولوا الا كان ان بير، يعني الا كان ان بير سيتادير ان ايكال 2 كا بلس 1، وغتحسبوا هذيك السي، يعني غتعوضوا ان ب 2 كا بلس 1 وغديروا لو 2 او كاري بلس 5، وفي الاخر شوفوا واش غتلقاو السي ان بير ولا ان بير. دونك هذا هو الجديد في العمليه السي، هي الجديد. دونك بالنسبه لهذا التمرين هذا اللي ترسل ليا راه ما فيش هذه العمليه السي، ولكن انا زدت هذه العمليه السي باش تكون يعني تكونوا عارفينها. ندوزو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون مونطري كو 97 est un nombre premier. بالنسبه لا troisième question, soit x et y deux entiers naturels. La première question: déterminer tous les couples x et y tels que x moins 5 facteur de y moins 1 égale à 11. هنا شنو غديروا؟ غتقلبوا على لي ديفيزور ديال 11، غتلقاوهم وغديروا لي كا. دونك بحال هذا المثال هذا راه درناه شحال من مره. بالنسبه لبي: déterminer tous les couples x et y tels que xy moins 2x moins 3y égale à 5. دونك هذه عندها واحد التقنيه خاصه بها. وبالنسبه لهاد لا كيستيون بتي بي انا زدتها من عندي، دونك قلبت على واحد لا كيستيون بحال هادي ودرتها كما كتشوفوا هنايا. دونك ما كايناش في هذاك ليكزارسيس اللي ترسل ليا. اي دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 1. دابا غندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. الوغ بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 2، دونك هذا اقتراح ديال احد التلاميذ من جهه بني ملال. دونك تحيه لكم صحاب بني ملال. دونك هنايا la première question: montrer que n à la puissance 4 moins n au carré plus 8 est un multiple de 4. إذا هنايا غتقلبوا على 4 fois un nombre. دونك غتحاولوا ما أمكن تلقاو n à la puissance 4 moins n au carré plus 8 égale à 4 fois un nombre. إلا استطعتوا تلقاو هاد العبارة هادي، غنقولوا أن
n à la puissance 4 moins n au carré plus 8 est un multiple de 4. La deuxième question. Déterminer PGCD 186 et 1457 et PPCM 186 1457. هنا شنو غديروا قبل ما تلقاو PGCD و PPCM؟ اول حاجه خاصكم ديروا ديكومبوزيسيون ديال هاد لي نومبر. عادي يمكن لكم تحسبوا PGCD و PPCM ديالهم. دونك هذا فيما يخص لا كيسيون نيميرو 2. بالنسبه لتروازيامون calculer x tel que x égale à 2 sur 186 plus 1 sur 1457. هاد لا كيسيون ما طرحاتش، ما كاينش في هاد ليكزيرسيس، ولكن اناليز هاد لا كيسيون. علاش؟ لان شي وحدين صيفطوا لي في الكومونتير بحال هذا درناه وما فهموش، دونك اضطريت انا باش نعاود يعني هاد ليكزامبل هذا لعل وعسى هذوك اللي ما فهموش يفهموا مزيان. بالنسبه لكاتريامون décomposer en facteur premier le nombre 22. يعني غديروا décomposition ديال le nombre 22 tout simplement. Cinquièmement, résoudre dans 1 fois n l'équation x moins y facteur de x plus 2y égale à 22. يعني بحال هذاك المثال اللي درنا، بحال ديك لا كيسيون اللي كاينه في اكزرسيس نيميرو 1 اللي تكلمنا عليها. هنا علاش قالوا لنا هنا résoudre dans n fois n؟ علاش قالوا n fois n؟ علاش؟ لان عندي هنا deux inconnus، يعني x appartient à n et y appartient à n. داكشي باش داروا n fois n. دونك اول حاجه غتقلبوا على لي ديفيزور ديال 22 ومن تما غديروا لي كا كما كنديروا قبل. بالنسبه لا سيزيام كيستيون déterminer l'entier n tel que n au carré plus 3n plus 7 sur n plus 3 appartient à n. دونك هذه فيها شويه ديال الخدمه وفيها شويه ديال التفكير، ولكن طبيعيه حاله. دونك الحاله عاديه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، ولكن الاغلبيه غيلقى فيها مشكل ما يعرفش كيفاش يجاوب. دونك هذا فيما يخص يعني هذا الاقتراح من احد التلاميذ من مدينه بني ملال. دونك دابا غندوزو l'exercice numéro 3. Alors, بالنسبة l'exercice numéro 3. La première question, étudier la parité des nombres suivants. Alpha égale à 4n au carré moins 8n plus 10. Donc, normal. Beta كتساوي 4n plus 3 plus 2n plus 1 le tout au carré. Donc, الأسئلة donc عادية. بالنسبة à la deuxième question, soit n appartient à n, déterminer les valeurs de n pour que n plus 18 sur n plus 1 appartient à n. إذن في هذا المثال هذا درنا شحال من مرة. دونك سؤال عادي. Troisièmement, petit a, montrer que le nombre 101 est premier. Petit b, donc هذا السؤال هذا ديجا ترسل ليا في الكومونتير او ميم طون لقيتو يعني من بين الاقتراحات اللي ترسلوا ليا. b résoudre dans n au carré l'équation suivante x au carré égale à 101 plus y au carré. Bien sûr, avec la question b عندها علاقة بلا question a. Et quatrièmement, simplifier c égale à 2n moins 3 facteur de moins 1 le tout à la puissance 2n plus 3 plus n plus 1 facteur ديال moins 1 le tout à la puissance n au carré plus n. Déjà في واحد الموديل اللي شرحت لكم قبل، je pense modèle numéro 2, je pense. إلا ما نسيتش moins 1 à la puissance un nombre. Il عندي moins 1 à la puissance un nombre pair راه كيعطيني 1. و moins 1 à la puissance un nombre impair كيعطيني moins 1. نتوما هنا عندكم moins 1 في الأولى، عندكم moins 1 à la puissance 2n plus 3. أول حاجة خاصكم تشوف هذيك 2n plus 3. Il faut étudier la parité de 2n plus 3. إلا لقيتوه pair
هذيك موان زان لو تو على بويسونس دو زان بلس 3 غتعطيكم 1. وإلا كانت ان بير غتعطيكم موان زان. وكذلك بالنسبة للثانية موان زان لو تو على بويسونس ان او كاري بلس ان، هذيك ان او كاري بلس ان غتشوف واش بير ولا ان بير. إلا كانت بير غتعطيني هي 1، وإلا كانت ان بير غتعطيني موان زان. ومن بعد غديرو ديفلوبمون وغتلقاو السي. بالنسبة لا 5e question, soit n appartient à n tel que a égale à 13 fois 7 à la puissance de n plus 7 à la puissance de n plus 1. إذا هذوك العلامة البيضاء اللي كتبان لكم راه كنت درت واحد لو نومبر تماك وصححت. دونك كنت داير 17 نو ماشي 17 وإنما 7. دونك غلط. دونك a égale à 13 fois 7 à la puissance de n plus 7 à la puissance de n plus 1 et b égale à 17 fois 5 à la puissance n moins 5 à la puissance n plus 1. La question هي montrer que a est un multiple de 5. يعني خاصكم تلقاو a égale à 5 fois un nombre et 12 divise b. donc بحال هاد السؤال هذا ديجا درناه. دونك هذا فيما يخص l'exercice numéro 3. دابا غندوزو l'exercice numéro 4. alors بالنسبة l'exercice numéro 4 كيتكلم على calcul vectoriel. donc soit A, B, C, D un parallélogramme, P et R deux points tels que dr égale à moins 2 dA et AP égale à 3 sur 2 AB. La première question, construire une figure. La deuxième question, montrer que CP égale à 1 sur 2 AP moins AD. دونك كتشوفوا شنو عندكم في لو بوين دو ديبار، اشنو هما المعطيات اللي عندكم، وشنو هو لو بوين داريفي فين باغي نوصل، شنو هما لي فيكتور اللي خاصني نوصل ليهم في الاخر. دونك هذا هو البرانسيب، وهادشي شرحته لكم ديجا في لا لوسون ديال كالكول فيكتوريال وفي لي موديل اللي كنا درنا. لا troisième question, montrer que RP égale à 3 sur 2 AB moins 3 AD. La dernière question, montrer que les points R, P et C sont alignés. دونك الطريقة هنايا باش كنلقاو هنايا لالينيومون ديال لي بوين، هو خاصني نلقى واحد الفيكتور من هادوك 3 بوين، غنلقى واحد الفيكتور ايكال ان نومبر فوا ان اوتر فيكتور، وخاص يكون عندي واحد لو بوين كيتعاود. اون فوا تيكون عندي واحد لو بوين كيتعاود ولقيت هادشي اللي قلت لكم اللي هو فيكتور ايكال ان نومبر فوا ان اوتر فيكتور، اوتوماتيكمون كنقولوا هادوك لي بوين سون الينيي. في حالة ما إلا ما كانش هذاك لو بوين كيتعاود لقيت فيكتور ايكال ان نومبر فوا ان اوتر فيكتور وما كاينش لو بوين كيتعاود، غنقول هنا لي دغوات سون باراليل. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 4. واحد الملاحظة بالنسبة ليكزارسيس نيميرو 4، يعني التلميذ ولا التلميذة اللي صيفط ليا في هذا التمرين هذا راه ما كملوش في الاخر، راه باقي واحد تقريبا واحد دو كيستيون جو بونس، كيستيون ولا جوج، حيت ما كملش هذاك ليكزارسيس، يعني ما صوروش مزيان وما كملوش. دونك نجاوبوا على هاد 4 ديال لي كيستيون، وكنتمنى لكم التوفيق. الطلب ديالي هو خاصكم تجاوبوا على هاد قبل ما تشوفوا لي سوليوشن، خاصكم تجاوبوا على هاد الموديل هذا ريوسكم، ديروا واحد المجهود باش ملي غنصيفط لكم ان شاء الله لا كوريكسيون باش تعلموا من الاخطاء ديالكم وتعرفوا الحوايج اللي مازال ما ضابطينهاش. دونك ما غاديش نتعطل لكم يعني في الارسال ديال يعني لا كوريكسيون. تقريبا الا صيفط لكم هذا في الصباح يعني في العشيه غيكون عندكم لا كوريكسيون ان شاء الله، يعني باش تشوفوا لي فوت ديالكم. دونك as we say every day, see you next time ان شاء الله.